السلام. بزاف منكم شافوا هاد الفيديوهات هادو على مواقع التواصل الاجتماعي، فيسبوك، انستغرام، يوتيوب. اللي خاصك تعرف عزيزي المتابع، ماشي اي حاجة كتشوفها غادي تصدقها. اللي خاصك تعرف انهم كاينين جوج فيديوهات، فيديو ديال jet ski كاين في دولة اخرى، دولة اوروبية، والفيديو اللي انتشر في الفيسبوك فهو فيديو ماشي حقيقي. وغادي نثبت لكم الدليل بان ان هذا الفيديو ماشي حقيقي وماشي اي حاجة كتشوفوها كتصدقوها. الفيديو الاولاني اللي شفتو ما غاديش يمكن ليا ندوزو في يوتيوب حقاش راه شفتو الفيديو كيفاش داير. هذاك الفيديو هو في دولة اوروبية، اسبان او ايطاليا او شي بلاصة بحال ما هكا او البرازيل. المهم الفيديو الثاني هو فيديو في المغرب. اللي خاصك تعرف ان هذا الفيديو الثاني اللي في المغرب، هذا الشاب هذا كيكري هاد ال jet ski هذا والناس وكيضرب بهم دوره وسط البحر. وهاد الفتاة هادي شدها القرد كما كنقولوا، شداتها الدوخه وبدات كتقيا. وبعض الاشخاص اللي نشروا هاد الفيديو هذا قطعوا الفيديو وما حاولوش يلوحوه كامل وبقاو كيلعبوا غير على هاد اللقطة هادي اللي كتشوفوا معايا باش يتنتشر وتعطى واحد السمعة خايبة على المغرب. صديقي المتابع، ماشي اي حاجة كتبارطاجا في الفيسبوك غادي تثيق بها، راه اغلب الفيديوهات fake. هاد الفتاة هادي شداتها الدوخه وبدات كتقيا، وهاد الشخص هذا اللي صور هاد الفيديو هذا صورو من جناب وقطع هاد الفيديو هذا ولاحو، ولكن الفيديو كامل ها هو كتشوفوا معايا الفيديو ما كاين فيه حتى شي حاجة. ولو وصلتي حتى لهنا ما تنساش دير اشتراك بقناه مهدي WBS، وما تنساش تخلي ليا like الفيديو، وما تنساش تخلي ليا الراي ديالك في ال commentaire. الفيديو الاولاني هذاك الفيديو ما يمكنش ليا ندوزو هنا في يوتيوب، كاينين عائلات كيتفرجوا فيا ودراري صغار وشباب ما يمكنش ليا وشابات ما يمكنش ليا ندوز هذاك الفيديو الاولاني هنا. هذاك الفيديو فقط تصور في دولة أوروبية، ولا لاحظتوا في الفيديو الأولاني أنا ما غاديش ندوزو هنا، كاينين بزاف ديال الجيسكيات دايرين بهذاك الشخص، يعني يقدروا يكونوا كيمثلوا شي مشهد إباحي بحال ما هكا هذاك الشيء ديالهم. عزيزي المتابع، ما تبقاش تصدق أي حاجة كتلاح في الفيسبوك أو انستغرام، هذاك الشيء راه كيلوحوه بعض الأشخاص على حساب باش يطلعوا الكونطات ديالهم أو بروفيلات ديالهم أو باجات ديالهم على الفيسبوك. ما تبقاوش تصدقوا هاد الفيديوهات هادو. لو وصلتي حتى لهنا ما تنساش دير اشتراك بقناه مهدي WBS، ما تنساش تخلي like. نشوفكم فيديو اخر ان شاء الله.